ለምን ብለው ጥያቄ እንኳን አይ ሙቶ መነሳት አለ አዎ ለዚህ ነው آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل من الرسل والأنبياء كل من الرسول والمؤمنين آمن بالله زرزر مت بما أنزل إليه عام نبر يوردون كل لزينه ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا نبي عليه الصلاة والسلام يزوت يمتوت النجر كلهم تقبلوا أدل يا الله يكلكلواچون مرحبا بلوا أدل يا الله زين زرزروا مت من يهمني كل آمن بالله بالله سبحانه وتعالى آمنوا بالله مامن ሶስት ነገሮችን ያካትታል